الفاعلين الأصليين أو العصابة التي كانت يعني تقوم بسرقة الساعات من طرف واحد السيدة اللي كانت هي اللي تشتغل في القصر، سرقت حوالي 36 ساعة وقامت ببيعها لواحد المجموعة من الناس. وهذا طمع طاعون وعين بنادم ما يعمرها غير التراب. هادشي اللي وقع لسكينه اللي خرجت على حياتها ومستقبلها وتبعت طريق الشيطان، تلقات راسها في البنيقه كتاكل العدس مع المجرمين وموجهه لها تهمه السرقه وخيانه الامانه وتكوين عصابه اجراميه. كيفاش حصلت سكينه بعد ما قدرت تسرق 36 ساعه فاخره من القصر الملكي، وشكون كان كيعاونها؟ لينا نطالع. اوائل سنه 2013 سكينه غتبدا اول عمليه سرقه بعد ما شافته وهي كتنظف غرفه الملك في قصر مراكش. بزاف ديال الساعات مرصعه بالذهب واللي الثمن ديالها غالي وكيسوى الملايين بطبيعه الحال. هنا سكينه غتقول مع راسها اشنو غيوقع كاع الا هزيت جوج ساعات وسط هاد الهيلامان كامل كاع ما غيبانوا. وبالفعل في هذيك اللحظه ما غاديش تردد وغتهز جوج ديال الساعات مرصعين بالذهب وغتقرر انها تمشي بهم حتى لسلع عند بائعي المجوهرات بحي القريه باش تبيعو. الامر ما كانش بهذه السهوله كما كان كيحسب لها. فاولى الصعوبات اللي كانت كتواجهها هي انها ما كانتش كتوفر على شي توصيل كيبين ملكيه هاد الساعه باش يسهل عمليه البيع، وهذا الشيء خلق لها مشاكل مع الذهبيه. سكينه بعد بحث طويل ومعاناه طاحت عليها فكره جهنميه، وهي انها تذوب هاد الساعات وتخرج الذهب اللي فيه والباقي ترميه في قنوات الصرف الصحي. واتفقت في هذا البلان مع واحد الذهبي نيت فسله. هاد العمليه الاولى غتربح منها سكينه 5 المليون سنتيم، فلوس اللي عمر شدادهم في يديها ولا حتى حلمات بهم شي نهار. هاد الشيء اللي غادي يزيد يشجعها تمادى في الحماق ديالها وتعاود نفس العمليه مره اخرى، ولكن من بعد عامين من العمليه الاولى. واحد الخطره غيعاونها سعيد حتى هو خدام معاه في القصر ومكلف بصيانه الاجهزه، بعد ما وهماتو في الاول انها فقط هدايا من الامارات. الطمع ديال سكينه غيخليها تاخذ في هذه العمليه 5 ديال الساعات من غرفه الملك وغتعطيهم لسعيد اللي غيتكلف بعمليه البيع لنفس الشاري اللي كاين في حي القريه في سلا. جوج منهم بمبلغ 4 المليون ونص وثلاثه من بعد ب 7 المليون ونص. من بعد غيديروا عمليه ثالثه عاود ثاني غيذوبوا الذهب اللي في الساعات وغيحصلوا على مبلغ 5 المليون ونص. هنا سعيد غيبدا يفكر كيفاش يزيد من النصيب ديالو اللي كيحصل عليه من بعد كل عمليه واللي ما كانش كيفوت مليون حتى المليون ونص. فبدا كيغوي سكينه وكيحاول يطيحها في الحب ديالو، وهذا الشيء نيت اللي وقع من بعد ما وعدها بالزواج وديك الهضره ديال نبنيو حياتنا بجوج ونديرو الدراري ونشرقوا الحلوى والمره وا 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 وا. سكينه شافت راسها بطبيعه الحال في 40 سنه وسعيد باقي شاب يلاه في 30. قالت ما نفلتش هذه الفرصه وطاحت في الشبكه. ضعف العموله اللي كانوا كيتلقاوها من الذهبي اللي في سلا غيخليهم يقلبوا على اللي يعطيك طا. يعني سعيد غيتوجه لمدينه فاس باش يبيع 11 ساعه وبنفس الطريقه ديال التدويب واستخراج الذهب. المره الاولى خدا 3 وجاب منهم 7 المليون، المره الثانيه 3 اخرين جاب منهم 6 المليون ونص. من بعد عمليه ثالثه جاب منها 7 المليون، ومن بعد شهرين العمليه الرابعه اللي غيجيب منها 6 المليون ونص. وهنا غتكون الحصيله من العمليات ديال فاس ما يقارب 27 مليون سنتيم. العذاب اللي كان في المشي والمجي لمدينه فاس غيخلي سعيد وسكينه يقلبوا على شاري يكون في كازا ولا الرباط، وبالفعل غيتم الاتفاق مع واحد الذهبي في كازا اللي غياخذ منهم 11 ساعه بمبلغ 25 مليون ونص. سعيد غيبدا يدير خطافي مع سكينه حيت هي ما كتحضرش العمليات ديال البيع، ولكن غتعيق به من بعد ما بان ليها باللي المبالغ اللي كيجيب ليها ماشي هي القيمه الحقيقيه ديال الذهب اللي في الساعه. سيداره ولات خبره. سكينه بعد ما عرفت باللي الثمن ديال دوك السوايع الا ما دابوش وتباعوا كما هما كيسواو الملايين ديال بصح، غترجع عاوتاني عند الذهبي اللي في سلا وغيشري من عندها ساعه واحده فقط ب 10 المليون، ومن بعد جوج اخرين ب 6 المليون. وهذه هي اكبر تكليخه دارتها سكينه بسبب الطمع ديالها، وهذه الخطوه اللي داروا هي والعاشق ديالها سعيد هي اللي غتزيد تقربهم من الحبس. من 2013 تاريخ السرقه والعمليه الاولى حتى 2019 صحابنا قدروا يوصلوا من هذا الشيء ل 91 مليون. 91 مليون غير من المال. هادو راه ماشي اي مال، هادو راه مال الملك محمد السادس. ما كاين غير رولكس، ماونت بلون، بيفيلغاري وزيد وزيد. سعيد وسكينه قدروا كذلك يشريو جوج ديال الطوموبيلات ب 7 المليون ونص الوحده، وشراو جوج بارتمان، وحده في سلا ب 24 مليون والاخرى في كازا ب 27 مليون، وكانوا ناويين يستقروا فيهم بعد ما يتزوجوا. البطلين ديالنا ولات عندهم الفلوس كالروز، ولاو عاطينا السهرات والقصارات والمخدرات بجميع الانواع ديالها، ولكن هادشي ما غاديش يدوم بعد ما ولاو هاد الساعات كيروجوا في مواقع التواصل ومحلات البيع والشراء. في نوفمبر 2019 وحده من هاد الساعات غتوصل البيع ديالها حتى لتركيا ملي شراها واحد السائح اردني ب 18 مليون. هنا فين غتوصل الاخبار للسلطات وغيبداو يشنشموا وغيعرفوا بلي هاد الساعات خارجه من القصر الملكي وبالضبط ديال الملك محمد السادس. تمنيت الملك غادي يتخذ قرار مفاجئ بعد ما التجا للقضاء باش يفتح تحقيق، والامن غيتبع خيوط القضيه حتى غيوصل لسكينه اللي اعترفت بتفاصيل الجريمه.
البوليس في الاخر غيلقي القبض على كاع اللي شاركوا في العمليات ديال البيع ديال هاد الساعات، وغيتم ايداعهم لسجل العرجات بعد ما تحكموا بمده ما بين 4 و 6 سنوات، فيما غيتم الحكم على سعيد وسكينه ب 15 سنه وتم الوضع ديالهم في السجن تيفي. هنا العائلات ديال الذهيبيه خرجوا كيبكيو وكيطلبوا البراءه لولادهم والازواج ديالهم، داعي انهم ما عارفينش ان الساعات مسروقين. فتصوروا معايا الخوت غير بالعقل، واش بنادم كيجيب لك ساعات ساويين من 50 حتى ل 100 مليون؟ وعمرك طرحتي سؤال منين كيجيبوهم؟ قالوا لا يحمي المغفلين صديقي، واخا هادو راه ماشي مغفلين، هادو راه مشاركين في الجريمه النيت. هذا ما كان الخوت، ما تنساوش تشاركونا بالاراء ديالكم في التعاليق، وقولوا لي واش في نظركم هاد الذهيبيه فعلا مظلومين ولا يستاهلوا الاحكام اللي تصدرات في حقهم. تهلاو.